مهما قست عليك الحياة واشتد ألمك لا تيأسي، استمري في الحلم بواقع أفضل، كوني أقوى من ظروفك، لا تسمحي لشيء أن يهزمك أن يكسرك، عيشي حياتك بمدها وجزرها بكل تقلباتها، ابتسمي افرحي ثابري اسقطي انهضي لتركضي وراء أحلامك، اجتهدي اعملي بجد لتغيير واقعك وتحقيق ما ظننته يوما مستحيلا. صباح الخير خواتاتي صحاباتي الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا la vidéo ديال اليوم، فيديو جديد. اختي شاركت معك اختي la vidéo من الصباح. كنتمنى اختي تكملي معايا الفيديو من الاول حتى الاخير. روتين زوين محفز اختي وفيه الحداقه. ايوا نوضي اختي قفضي ليا على دوك الدراع ديالك، ونوضي اختي تنتي جبدي القصعه ديالك وعجني اختي الخبز في الدار ديالك. بديت لكم la vidéo من الصباح، بديت بالعجينه هي الاولى اختي. اليوم رشقات لي ندير خبيزات ديال الشعير، كما شفتوا معايا في الاول la vidéo. خبيزات ديال الشعير زوين، انا كيعجبني هاد الخبيزات الصغيورين المحراش، كيعجبني في الصباح مع زويته بلديه وبريريد ديال اتاي، يا سلام يا البنات. المهم بالنسبة للخبيزات ديالي انا شنو درت فيهم؟ درت واحد جوج زلايف ديال الشعير، دقيق ديال الشعير اللي مغربل، ودرت واحد جوج زلايف ديال ال force، الخميره ديال الخبز، واحد معلقه صغيرة ديال السنيده، ممكن ديروا العسل، ودرت الملح وصافي. وعجنت كما كتشوفوا معايا، دلكتها عطيتها شوية ديال البنيات واختي وخليتها ترتاح. من بعد ما ارتاحت لي واحد شوية عاوتاني زيد داك البانيو، عاوتاني زدت ليها اختي واحد شوية ديال البنيات. عطيتها العصا هاد الصباح. صافي اختي كما العادة الروتين الصباحي ديال اي وحده ربة بيت، كل نهار نفس الروتين نفس الشغال اللي درتيه اليوم اختي ديريه غدا. الماعن ما كيتقاداوش كيتجمعوا يا اختي، اش غادي نقول لكم. صافي هنايا كندوز كنغسل الماعنات ديالي من بعد ما خليت ديك العجينة تخمر ليا وصافي. ندورو بالكوزينه نكملوا الشغل ديالنا. و شنو بغيت نقول لكم البنات، المقتصدات اللي كيبغيو يوفروا واللي كيبغيو اختي يقتصدوا، عجني انا علاش كنشارك معكم البنات العجينة؟ باش تنوضي اختي البنات اللي ما كيعجنوش وكيعكزوا كيشريو الخبز، نقول لك اختي نوضي عجني، شري اختي الطحين. وحتى الا كنتي كتشري الطحين وتخليه وتنوضي تمشي للحانوت وتجيبي الخبز كتقولي ما فيا اللي يعجن. الا كنتي اختي كتعكزي على العجينة نهار تكون راشقات لك عجني، عجني واحد الكمية واختي وديريها في الفريغو وبقاي تجبدي القياس ديال الخبز. كنتي ما كتبغيش الخبز في الفريغو ممكن تعجني ديال يومين ديال 3 ايام، يعني ما كيوقع ليه حتى شي حاجة. اللهم نعجن ونديرو في الفريغو ولا نبقى نشري الخبز اختي يوميا من الحانوت. وراه ما كاينش اللي كيخرج البنات على الميزانية قد داك الشريان ديال الخبز والله. ولا كنتي كتشري الخبز اختي راكي حتحسي بيا وغتعرفي بان الشريان ديال الخبز راه كيخرج على الميزانية. غير الا كنتي يعني الله يحسن العوان ما قديتيش ولا كنتي مريضه ديك الساعة ما فيها باس بنادم الا شرا داك الخبز. واخا انا صراحة ما عنديش مع داك الخبز ديال الحانوت، ما كاين ما حسن اختي من الخبيزات ديال الدار. تشري اختي شوية ديال الطحين ديال القمح وحتى داك الحمام راه البنات انا كنديرهم حتى في العجينة لداخل وكنقرص بهم. صافي هنا خمرات لي العجينة ديالي كما شفتوا. وهنايا كنكورها بعدا في يديا باش ديك البلبوله ما تدخليش في وسط العجينة. يعني كما شفتوا دابا معايا هنا كناخذ القياس ديال الكره اللي بغيت وكنبدا نلولبها في يديا حتى كتاخذ داك الشكل كروي، وعاد وكنولي نحطها في ديك البلبوله ديال الشعير من الفوق لتحت، وكنقرصها غير شوية، ما كنقرصهاش بزاف، حيت راكم عارفين الدقيق ديال الشعير ولا الدقيق ديال القمح ما كيتنفخش، ماشي بحال الدقيق ديال الفرص هو اللي كيتنفخ. كنقرصها غير شوية القياس صافي، وكنولي نحطها في ديك اللاطه ديالي. ومن بعد ها نتوما كتشوفوا شفتوا، ها نتوما كنلولبها في يديا حتى كنلولبها مزيان. ما تاخذوش الكويره وتحطوها، ما تاخذوش العجينة وتبقاو تلولبوها فوق من ديك البلبوله، حيت غادي تبقى تدخل لكم ديك البلبوله في وسط العجينة وغادي يجيكم الخبز مدقص. كنتمنى تكونوا فهمتوني يا البنات. صافي هنايا صافي ملي قرصت هاد الخبيزات شعلت الفران ونقصت ليه، حيت الخبز البنات كيبغي العافية تكون، ماشي العافية، كيبغي الفران يكون سخون الخبز، يعني ضروري الفران يكون سخون باش ينجحوا معنا هاد الخبيزات. خصنا الفران يكون سخون. انا كنطيب غير الفران ديال الضو. وواحد الحاجة اخرى، من الخبيزات ديال الشعير في الساعة كيخمروا، دابا اصلا سخون الحال، غير سخن ليا داك الفران مزيان، والله البنات الا خمروا تضاعف الحجم ديالهم. صافي هنايا غادي ندير لهم واحد شريطه هكا بالموس ماضي وصافي، وغادي نخليهم على جنب يخمروا. وغادي نوض اختي نشارك معكم طريقتي في العدس، طريقه عادية وكيجي زوين وكيجي بنين. انا ما كنحكش البصله البنات، انا كنشلض البصله. درت هنا واحد البصيله ودرت معاها الثومه، واحد جوج ولا ثلاثة ديال الفصوص ديال الثومه. القياس د العدس انا درت هنا تقريبا رابعه اللي درت د العدس. صافي وهنا كندير القزبر والمعدنوس وكندير العطريه، كندير الملحه، كندير هنا نسيت ما وريتكمش الملحة، كنت نسيتها حتى من بعد عاد ضفت الملحة. كندير الابزار وكمون وكندير التحميره وكندير الخرقوم. صافي هادشي اللي كندير مع العدس. صافي وكندير شوية ديال الزيت وكندير الماء، يعني ما كنشحر ما حتى شي حاجة، وكيجي العدس رائع كيجي فن. والغديوه ديالي البنات اليوم هي العدس. هاد النهار نهار السبت درت عديسه مع شوية الحوت ودوك الخبيزات وواحد شوية الشلاضه. اللهم ادمها نعمه وحفظها من الزوال. هنا البنات ما عنديش مطيشه كما كتعرفوا غالية، عندي غير مطيشه ديال الحك. ايوا نقضيو اختي بالموجود اللي عندنا نقضيو به. درت هنايا واحد المعلقة ديال معلقه غير صغيرة عامرة ديال مطيشه الحك وصافي. وشنو قلت لكم البنات؟ صافي هنايا غادي نروي الماء القياس، كل وحده كتعرف القياس يعني شحال دارت ديال العدس. صافي كنروي هنا القياس وكنسد الكوكوط ديالي وكنخليها طيب. وصافي اختي هنايا طابوا ليا الخبيزات. شوفي يا اختي الخبز ديالي كيف جا شكر راسو عاد دابا داز من هنايا. والله البنات الا كيجي خبيزات رائعين فنين وحلوين ستيتويين هكا رائعين. ايوا صافي اختي هنا طيبت الخبيزات ديالي. ايوا وغادي نغطيهم ونخليهم وندوز اختي نشرمل الحوت. هنا درت غير هذا الشرن، حنا كنقولوا له هنا خروريس. صافي درت اللي قسم الله. صافي درت معاه شوية ديال الربيع وواحد نص حامضه. هاد الحامض الخضر البنات داير قاصح ما بغاش يتعصر ليا، وبقيت كنعصر باباه غير بهذيك المعلقة. صافي حتى عصرت داك العصير د الحامض. صافي ولا عطريه عادية، عطريه ديال الحوت، شوية ديال الكمون، شوية ديال التحميره، شوية ديال المليحه وشوية ديال الابزار، ودرت حتى واحد شوية الثومه هنايا. اللي عنده الثومه بودر يدير الثومه بودر. صافي وشرملت، انا كيعجبني هذا الحوت هذا مشرمل. وصافي غادي نخليه واحد الوقيته على ما يطيب ليا العدس حتى نقربوا نتغداو، وديك الساعة نقليه باش ناكلوه هكا سخون. انا ما كنقليش الصراحة الحوت، السردين ما كنقليهش، ولكن هذا بالضبط ما كتعجبني حتى شي طريقه من غير مقلي. الا درتو في الفران ما كيعجبنيش، كيجيني ناشف، ما كيعجبنيش سبحان الله هذا الحوت هذا من غير قليان، مرة يعني مرة في الزمان. وما كنكثرش الزيت، كندير غير واحد شوية ديال الزيت في المقله وصافي، وكان ندوزو في الدقيق وكنحط، يعني ما كنغرقوش في الزيت كما كنقولوا، ما كنخليش داك الحوت غارق في الزيت، لا كندير غير واحد شوية د الزيت في المقله وكندوز هاد الحوتات في الطحين وصافي، وكان نستفهم في المقيله حتى كيقبطوا راسهم وكنولي كنقلبهم. ايوا هانتوما الخبيزات ديالي يا البنات كيف جاو، وربي واش ما تشوفوش هاد الخبيزات وتنوضوا يا اختي تعجنوا ليا الخبز. ايوا الا عجبك اختي الخبز ديالي ما تنسينيش من واحد ال like. يلا البنات. صافي هنا درت الشلاضه ديال الباربه، درت لها شوية المعدنوس والخل ومليحه، والحوت ديالي ها هو طاب، والعديسه ديالي حتى هي طابت. اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. ما تنسينيش اختي الا عجبك الروتين خفيف ظريف، شاركت معكم غير الروتين ديالي كيف داز هذا الصباح هذا. كنتمنى ان شاء الله يكون عجبكم، وإلا عجبكم اختي ما تنساونيش واحد التشجيع، ديروا لي واحد like البنات وكتشجيع ليا، والى فيديو مقبل ان شاء الله.